السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير. تعالوا بقى مع بعض في مطبخ دودو نعمل الكشري المصري. اول حاجة انا معايا حمص كنت نقعاه قبليها بيوم، ودلوقتي هعلق عليه، هنسيبه يتسلق. وتعالوا نروح لحتة تانية. معايا هنا حلة وهحط فيها شوية زيت، وهنزل في الزيت دوت بحتة تومة زي ما احنا شايفين كده. هنصفر التومة، هنخليها لونها ذهبي كده. بعد كده احنا ضاربين طبعا طماطم في الخلاط. معايا حوالي كاسة طماطم او كيلو طماطم. طبعا مجهزاه عبال ما ايه ما التومة. اهو انا لسه طبعا بقلب في التوم زي ما احنا شايفين كده بقى لونه ذهبي. بس احنا كده مجهزين الطماطم معانا. انا عايزه اوريكم اللون مش راضي يطلع يعني. هنحط الطماطم وهنسيبها طبعا ايه تتسبك مع نفسها. معايا هنا طاسة هنحط فيها شوية زيت صغيرين، مش كتير يا جماعة، يعني نقول معلقتين زيت. هنسيبهم طبعا يسخنوا في الطاسة. ومعايا هنا معايا توم وكزبرة وشطة، شوية توم حلوين كده وشوية كزبرة حلوين وشوية شطة بقى زي ما انت ايه عايزة. هنشوح التوم، مش هنديله لون ولا اي حاجة، زي ما انتوا شايفين. هنحط الكزبرة برضو معاه وتقليبة واحدة، وهنحط الشطة برضو ايه تقليبة واحدة برضو كل ده. وهنكون معانا حوالي ربع كوباية خل. احنا كده بنعمل الدقة بتاعة الكشري. طبعا مش هنحط خل بس، معايا الاول هنحط الملح، ومعايا نص كوباية مية او فنجان مية صغير، نكسر بس ايه طعم الخل الجامد. اهو زي ما انتوا شايفين فنجان بالظبط صغير كده يعني. بس اول ما هتغلي كده هتكون خلصت معانا. طبعا احنا بنعمل الدقة بدري علشان يعني تبرد عبال ما نيجي نتغدى او ناكل يعني. اهو زي ما انتوا شايفين كده هي خلصت معايا. بقى العيش الشامي مقطعاه. طبعا هنعمله زي المحلات بتاع بره واحلى كمان، فلازم يبقى عيش شامي. هنحمره زي ما انتوا شايفينه كده وناخد اللون الذهبي الجميل ده كده كله. طبعا بقى معايا بصلتين كبار مقطعاهم جوانح، ومعايا حبة ملح رشيتهم عليها، ومعايا نص معلقة دقيق ونص معلقة نشا. وهنفكك البصل من بعضه ونقلبه في الدقيق ده. الدقيق والنشا يا جماعة بيخلوه مقرمش بجد. معايا طبعا الزيت مقدوح هنا، شوية زيت حلوين. هنفضي فيهم البصلاية، وهنفضل ايه نقلب فيها بس كده، وتسيبيها سيبيها بقى مع نفسها بقى ايه تاخد وتدي. هنا معايا طبعا الصلصة خلصت، هنزودها بالظبط يعني ربع كوباية مية، مش هنكتر، تفك بس عن نفسها. طبعا البصل زي ما انتوا شايفين لسه بيتحمر. هنحط التوابل بتاعتنا، هنحط الملح وهحط كمون. بس هي دي التوابل بتاعت الصلصة بتاعت الكشري. بس كده هي خلصت، هتسخن وخلاص. معايا بقى طاسة. هنعمل ايه يا دودو؟ هنعمل الشطة بقى، الوش اللي احنا بنشوفها في المحلات بتتقدم لنا مع الكشري. هنقطعه، ومعايا طماطمايه وفلفل. هننزل بالطماطم وهنشوحها شوية كده لغاية لما تحسي ان هي ايه شكشكت في قلب الزيت، اهي زي ما انتوا شايفين بالظبط. اول ما تعمل كده هننزل برضو بالايه بالفلفل اللي احنا حاطينه الحامي، برضو يقعد يشكشك كده شوية في الطاسة مع الطماطم. وبعد كده هحط التوابل بتاعتي، كمون، وهحط بابريكا
هحط ملح، كمون وملح، وهحط بابريكا برضو يا جماعة والله. شوية بابريكا حلوين كده. ومعايا بقى شطة حامية، معلقتين كبار هنحطهم عليها. طبعا ديت للي عايز حاجة حامية. ومعايا بقى الصلصة اللي انا كنت عاملاها ومخففاها معاكم، هنحط حوالي ايه، كوباية حلوة كبيرة كده او 3-4 كبشات. بس كده. معايا بقى ايه، شوية خل حلوين هنحطهم عليها، يعني نقول ربع كوباية خل. انا كده حطيت معلقة، هحط كمان معلقتين كمان، اهو زي ما احنا شايفين كده بالظبط. بس هي كده خلصت، اول ما هتغلي معانا خلاص خلصت. بس احذروا منها لانها شطة نار. تعالوا هنا بقى نطلع البصل مع بعض، عشان كده خلاص البصل خلص. بصوا لونه عامل ازاي، ذهبي وجميل ومقرمش وتحفة، حاجة كده خطيرة. حاولي ما تقعديش البصل يعني اللي هو ياخد لون غامق، هو كده حلو وهيبقى مقرمش معاكي. هنيجي هنا بقى معانا العدس نقعينه، طبعا نزلناه على شوية الزيت اللي احنا محمرين فيه البصلاية. هنقلبه شوية كده، امشوا بالخطوات دي على فكرة يطلع معاكم تحفة ومفلفل. ومعايا هنا مرقتين، مرقتين يا جماعة، اسمعوا الكلام وجربوه، والله العظيم بيبقى تحفة. هتحطي المرقتين معاهم وهما في الزيت كده. انا بحب احط التوابل بتاعتي وهو لسه ما حطيتش عليه ميه. بحب التوابل تاخد كده ايه من ريحه يعني الزيت ياخد من ريحه التوابل. ومعايا طبعا الملح بتاعي ظبطيه. ومعايا شويه كمون حلوين كده، حوالي معلقتين كمون، يعني معلقتين مش مليانين قوي. وهنا بهارات الكشري، هتروح عند العطار هتسأليه عايزه بهارات كشري هيديها لك. بس هي دي التوابل بتاعتي. طبعا بقى معانا الميه اللي هتتحط عليه على قد الرز اللي انت هتحطيه، اهو زي ما انت شايفة كده. هسيبه بقى ايه، طبعا يسوي العدس سيكة شوية يعني. انا بحب احط يا جماعة على العدس قبل ما احط الرز حبة حمص حلوين كده يبقوا في قلب الرز في بعض كده. طبعا الحمص معانا استوى، اهو زي ما انتوا شايفين كده. خلاص كده هو هيستوي بقى وهيسوي الرز. هنروح بقى نسلق ايه المكرونة بتاعتي. معايا مكرونة صغيرة ومكرونة اسباجيتي، او زي ما انتوا شايفين كده الرز. بصوا مفلفل ازاي بعد ما استوى، حاجة خطيرة. حطي لايك. شوفوا بقى طبق الكشري عامل ازاي، اجدع من اللي انتي بتجيبيه من المحلات. ومعايا العيش ومعايا صلصة ودقة والشطة الحراقة. السلام عليكم ورحمة الله.